انت ليش حلوة؟ لبست ملابس. بس ملابس طلعتي حلوة. إيه. لا، انت بدون ملابس يعني. رب دينك بويه، يعني وين احنا بالتاجي قافل الباب، وين احنا بالحوت يا ابوي، صديق كذي. وين حسن نصر الله؟ الله، وين حسن؟ هذا التليفون بسرعه، دخلت ايدك، يلا صوروا، بدنا نمشي، يلا باي، خلاص. قريبة إلى قلبي. الرتب العسكرية ايش تعني لك؟ الرتبة اللي قريبة على قلبك. قريبة إلى قلبي. إذا انطوك يعني اختيار وقالوا لك عدة رتب قدامك. ركن لو مو ركن، قريبة إلى قلبي. هاي بقت. ركن لو لا. ركن؟ لا، قلبي قام يعورني. ما تحبين ركن؟ لا. ايش تختارين؟ حميد، قلبي قام يعورني. بعد هاي وين اهل المنطقة هاي حتى يوصلون صوت هاي الوادم، هذا البيت مال وادم الغابيه، وادم يجاولون على دم البشر، احنا ما عندنا مجاملات على دمنا. قلبي قام يعورني. هذا البيت مطلوب دم للديريه، اي واحد يوصل هنا يجامل على دم لا تصير اصابتنا وياه. قلبي قام يعورني. الحاضر يعلم الغايب، حتى المنطقة كلها تدري، حتى لا يقول واحد ما سمعت. عم احنا وادم ترى معدان. قلبي قام يعورني. للمنطقة هذا البيت اللي يوصل له قريب بعيد من اهل المنطقة غير اهل المنطقة اصابتنا تصير وياه. قلبي قام يعورني. واحنا عندنا دم، واذا مشترينا الف اهلا وسهلا بيه. يعني انت مطلعه بالتعميره هاي؟ تمام، بس اذا هاي تجينا باستعلامات حبيبي. لا حبيبي، شنو؟ تعال تعال قلبي، تعال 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 تعال. هسه هو من اتصلت عليه ايش قال لك؟ قال لك استاذ حيدر رتب ابن يمي، معناها هذا شنو المكان؟ معناها هذا المكان ماكو قبر هنا. هسه هو شو يقول لك؟ استاذ حيدر رتب ابن يمي. لا ما يريد. قلبي قام يعورني. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم الزنا والسفاح، وصلى الله على محمد وآله خير من سكن البطاح. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة ولآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها الزوجة الصالحة. صدق رسول الله. ونحن أتينا بسادتنا ومشايخنا طارقين بابكم، قاصدين بيتكم، طالبين إيد كريمتكم، وافدين إلى حضرتكم، راغبين في امتنانكم، طالبين إيد كريمتكم، منتظرين جوابكم. صل على نبيكم بأعلى أعلى أصواتكم. على النبي. وندوس اسرائيل وندوس امريكا عن قريب ان شاء الله. الدعم. جوي علي. عمي، كربلاء كلها مطلوبة، هالعرباي هنا الجلالة والإكرام والتاج والعظم عالي. ما راح اشتغل ويا الولد بعد التيك تيك، راح اعوفه بدون حكي وبدون اغلقه ولا نحركها ولا الله تقدر علي العربان، احركها واحركها وعلى حكي العربانة. علي محمد، عندنا توزيع مواطن اليوم مجاني، مواطن مجاني، مواطن مجاني، مواطن مجاني، هذا مواطن مجاني ابو يجي، مواطن مجاني داير، مواطن مجاني، على كيفك يا لا تاكل، مواطن مجاني، مواطن مجاني، مواطن مجاني، مواطن مجاني، على كيفك، على كيفك. بابا حبيبي، اريدك فد يوم تشبقني هيش، تحضني، تبوسي من راسي. قلبي قام يعورني. شمشم بيه، تمرغمني، تقطع الدقم، تخربط شعري، تلحس باطي. احط بيك الجرح لو صباني، تصيح حيل وحيل ما تلقاني. تحب تقول لنتنياهو؟ أنيك نتنياهو، أنيك أمها. الله الله. أنيك. والله طاق. تعال تعال، ودني تشتاق لي. قلبي قام يعورني. من تقارن اوروبا بالعراق شنو شعورك؟ اوي، ما اعرف، احس انها امان، اكو شيء امان اللي هو ما حد يعرفه فقط العراقيين، اكو شيء هنا امان ما حد يعرفه الا هو يكون عراقي. كل عمل ما عندنا عمل حشاك بالكحاب ولا بالحكومه. يا بابا، والبارحة. البارحة. من يوم 3 ايام. شهير. من العراق صار. شهير ستة بيش. ب20. ب20 ما كان 20، هنا 40، ما كان 20. شنو؟ والله شنو الانجليزي؟ والله خلينا نسمع. والله الانجليزي يقول tonight go to the home family speak nobody stopping. Family leave not see I am family finish get believe dead لي. الو الو. اقول لك انا بالمول فعجبني فستان، فما عندي فلوس. تمام. اي ولا اريد فلوس، انا ما عندي. شو تردين؟ هو بكيفك. يلا تمام. يلا تمام. اريدين هسه، اذا مو هسه تعرفين مالي شغل. ما طول رصيدك وبعد نسد الخط، مو مشكلتنا. خابرتي اخوك؟ اي اخوي. لا تتصلي عليه بعد. كابتن، اريد ادخل قاعة بس اكل اندومي يوميا عادي؟ اندومي كبر عزك يا حبيبي، ما يصير، مو زين عليك. بدل ما تاكل شوفان كل بيت سليق احسن لك. تعبتنا هالذبانة هاي. هاي تدرون ما تدرون، نسيتوا الطائفية شلون كان على الاسم الاعدام ورد المالك بقانون. موطة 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 موطة، تعال سوي لي موطة، تعال سوي لنا موطة، يلا تعال. هبه، انا نشرت على التيك توك، عادي؟ عادي. عادي يعني؟ عادي. وين ما تصير خلي تصير. وين تصير صير، ما خاف. كفو رجال. شنو؟ تعالوا خلينا نجرب لحمه بعجين خياليه. وين يابا؟ وهنا اللحمه بعجين تقول مو ب1500، تقول ب50 ريال، ما شاء الله. وهنا حمستها نصها الحبشكلات والكاتشب. تعالوا خلينا نجرب. وين يابا؟ بدل ما قاعد اكتب ايش قد عمرك، واذا اكو نفس عمرك تصيرون اصدقاء لو ترتبطون. شباب، شو اسوي لكم؟ فاعل خير مو؟ يا البزونة. انا سلام حسونه. أنا لمياء البزونة. انا سلام حسونه. أنا لمياء البزونة. انا سلام حسونه. احنا الشيوخ والبشوخ من نهبد مثل الصاروخ. اضيعك من ايديه وحدك تظل لي غرامي مية. بنات، إذا ما تصعد دقة القلب وتعرقن مستحيل راح تحرقن. ورحمة الله وبركاته. والله كتبوا لنا بالتعاليق اليوم الحجي زين ذي المالي الحجي زيناه. كتبوا لنا بالتعاليق غير احسن هيك عليه لو بالذيل عليه. كتبوا لنا بالتعاليق والله ونشوف ردكم. قلبي قام يعورني. أنا تشجعين لاعب في المنتخب العراقي؟ ابراهيم بايش. ابراهيم بايش تحبيه؟ مو ثاني. اكيد، تحياتنا لابراهيم بايش. انا اشجع ايمن. ايمن احب. يا عيني. علي من يظل قلبي محترق ومفطر، هو الخاني خاني وي غالي لو وي رخيص، ما يلوق الثوب اللي مشقق الا وياه واحد مشقق. قلبي قام يعورني. ترى الشيطان شافك وين عجب فيك، عاف ذنوبك لها وظل يصلي. جينا يمي الغربية دولار انت الاصلية عنود.